السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نقدم لكم الخبز تاع الفينو. كانت طلبته مني واحد المتتبعه وقلت نشاركه معاكم. كيجي رائع البنات، كيتحضر بالفينو فقط، من غير دقيق الابيض. كيجي زوين ورائع. ندوزو نشوفوا المكونات البنات والطريقه، بقاو معايا. هنا البنات غناخد واحد 4 زلايف تاع الفينو. كما قلت لكم البنات، هذا الخبز كنعجن بالفينو فقط. كيجي رائع البنات وكيجي رطب. وبزاف تاع البنات كيبغيو، كان عندهم شي عراضه ولا شي حاجه، كيبغيو يقدموا الخبز يكون زوين، كيكون فيه ديك الصفوريه وحرش، كيجي رائع البنات. هنا البنات كما قلت لكم درت 4 زلايف تاع الدقيق تاع الفينو، درت معلقه تاع الخميره. دابا الجو سخون، نديرو معلقه راه فيها كفايه باش تخمر لينا، العجين دغيا كتخمر. هنا عندنا الماء يكون غير دافي شويه ماشي سخون، ونبداو نجمعو داك الدقيق. هنا البنات هاد الدقيق تاع الفينو كيبغي الماء يكون شويه زايد. هنا من بعد ما جمعنا داك الدقيق، هنا كما قلت لكم العجينه ما كتبغيش تكون من الاولى قاصحه. هنا غنبقى ندلك، حنا كندلكو، حنا كنرشو في الماء وكنعاودو ندلكو ونرشو الماء، باش داك الدقيق كيشرب داك الماء وكيجينا رطب كما قلت لكم بلا الدقيق الابيض. كيولي بحال الزبده تحت يديكم. نعاود نرش ثاني شويه الماء، متكتروش الماء، ترشوا غير شويه ودلكو، ترشوا شويه ودلكو حتى كتطلق لكم ديك العجينه. كتولي بحال الزبده ديك الخبز، ديك عفوا ديك العجينه. هنا البنات كتولي على هذا الشكل، كيفاش كتولي رطبه. هنا غادي نغطيها وغادي نخرج نمشي للسوق ونتقدى نخليها حتى تخمر في القصريه. هنا البنات بعد ما رجعت لقيتها خمرات. شي كيفاش كتجي، راه كتجي رطبه بحال اللي فيها الدقيق الابيض. هنا غادي نقسمها كويرات. هنا تقسموها على الحجم اللي بغيتو ديروا خبيزات صغار ولا كبار. هنا من بعد ما قسمتها البنات، هنا غنبدا نشكل فيها. غادي نبدا نجمع هذيك العجينه، غادي ندوزها. هنا البنات دوزتها في السميد، الغليظ، السميد اللي كنديرو به كسكسو، هو اللي دوزت فيه. هاد العجينه هي اللي كتعطي ديك الصفوريه وكتعطيكم داك الخبز، كيجيكم حرش، كيجي زوين البنات. راه كيتباع في المحلات، كيبان لك الخبز فيه السميده.
هنا البنات راه كتلصق لكم هذيك السميده على العجينه بلا ما تدهنوها بالماء، حيت عندنا العجينه مطلوقه البنات ماشي عجينه قاصحه. هنا غادي ندوزو حتى دوك الجنيبات، ما ندوزوش غير من الفوق ومن التحت. هنا من بعد ما شكلتها كويرات غادي نخليها غير شويه ترتاح ونرجع نقرصها. هنا غادي نرش البنات الدقيق، عفوا السميده، ونبدا نقرص. كيجي هذا الخبز صفر ورائع البنات. هذا الخبز ملي طيبوه البنات غتخلوها في الثلاجه عاديه بلا ما تدخلوه المجمد، راه ما كيخسرش، راه يبقى معكم حتى اسبوع ما كيخسرش. هنا الخبز كيخسر لكم الا كان سخون البنات ودخلتوه الثلاجه، هي كتولي لكم فيه ديك الريحه كيولي بحال اللي كيتلصق لكم. دائما الخبز تخلوه حتى يبرد مزيان عاد تدخلوه للثلاجه. انا الخبز ما كنديروش في المجمد، كنخليه غير في الثلاجه عادي، ما كيخسرش معايا، كيبقى اسبوع، كيبقى هو ما كيخسرش. هنا بعد ما قرصته غادي نغطيه ونخليه حتى يخمر. هنا انا مسخنه الفران البنات. هنا البنات من بعد ما طيبته هذا هو الشكل النهائي تاعو، كيفاش كيجي، راه كيجي رائع البنات، وكيجي رطب وكيجي خفيف وكيجي فيه ديك الحروشيه تاع السميد. هنا البنات اللي عجبو لا فيديو اشترك في القناه ويدعمني فضلا منكم. ما تنسوش البنات لي لايك فضلا منكم، والى اللقاء الى فيديو لاحق ان شاء الله.